سويته ما حد يسوي ولا اكو رجال يسوي. انا اللي سويته ما حد يسوي وما احكي بيه، لان انا حالف ما احكي بيه، انا مسوي رب العالمين. يمكن شخص يقول لك فاذا تريد تنجح اهم شغله النسوان ابتعد لي عنها. ابتعد لي عنها، هاي وحده. توقف. والشغله الثانية يعني الطربقه ابتعد لي عنها. النجاح ما يصير ويا نسوان؟ لا يصير، اذا كانت بنت اصول يصير. لا اذا كانت بنت اصول وتريدك تنجح وتحبك تنجح، لا يصير. اما اذا مجرد علاقات، اذا مصلحة اكيد ما لا تدمرك اذا مصلحة، مو بس هاي اضافه. شلون النساء تدمر؟ ما زلم كبار دمرتهم نساء، مليارديريه دمرتهم نساء، قاده دمرتهم نساء. النساء ها؟ فالمهم اللي هي اللي تتعلق بوحده مو دمرتهم نهائيا، اللي انت اليوم لما تنطي اهتمام الشخص اضافه الى الطربقه اللي هي السهر وما ادري شنو، من الله ينطيك فلوس لا تروح زايد. رحت زايد انت؟ لا الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله والشكر. يمكن شخص يشوف انه.